السلام عليكم. معانا عربية سوناتا 2008 هنغير لها فلتر بنزين. أول حاجة نعملها هنشيل فيشة العوامة وفيشة الترومبة من وش الترومبة زي كده. نحل بعد كده الخرطوم ده بعد كده هنحل المسمارين. نحل اول الريجيليتور ده. حلينا الريجيليتور ده، القفيز بتاع الريجيليتور. هنرفع الريجيليتور كده عشان نعرف نحل المسمار بتاع العوامة. كده طلعنا العوامة ومعاها الريجيليتور بوش الترومبة. انتهت تلاوة الجزء المخصص لهذا اليوم ضمن المصحف الكامل للقارئ الشيخ محمد صديق المشتاوي رحمه الله. هنفك الكليبس بتاع الترومبة نفسها من تحت كده. وقع مني بقى، معلش. هنضغط ضغطة تحت كده، هنسحب الترومبة. هنحل الإفزان بتاعت اللي ماسكة العوامة ووش الترومبة في الفلتر زي خوصة كده. في جوه هنا في اورنج، اتاكد ان احنا نجيبه بس ما ننساوش. نفك كده ونروح ساحبينه زي كده. بس كده الفلتر خلاص خلص. نجيب الفلتر الجديد ده، البارت نمبر بتاعه. طبعا واحنا شغالين بقى اخر حاجه اشتغلنا بيها هنقفلها. هناخد الاجزان دي نركبها في مكانها. تمام كده. هنركب الاورنج ده في الترومبة ونجيب مثلا كيو 20 او اي حاجه مزيته ونرش رشه على الاورنج عشان يخش معانا بسهوله، ونعدل الترومبة كده. ونظبطها على الفتحه بتاعتها وبتكه كده ركب خلاص الفلتر في الترومبة. تمام. بعد كده هنجيب الوش بالريجيليتور بالترومبة بالعوامة اقصد، بيخش في هنا زي مجرى كده، بتخش في المجرى دي بندخلها كده ونركب مسمارنا هنا. فسوف يعلمون.
الريجوليتور نفس النظام، فيه اورنج بنديله سن كيو 20 او اي زيت. بنركب الريجوليتور ونجيب الافيز بتاع الريجوليتور وبنركبه. المشكلة كلها ان الكاوتشة بس بتنطر بس. كده الافيز ركب اهو والكاوتشة مظبوطة معاه. ناخد الخرطوم ده ونركبه هنا، والفيشة من ورا كده. بس كده اتأكد ان كل حاجة راكبة تمام. بس كده ناخد بقى الفلتر ونخش العربية ونركبه. احنا هنا في العربية، وهو الفلتر لدخوله في التانك ليه داخلة، يعني بينزل على شكله وبعد كده يتلف عشان يتظبط معانا. بننزل الأول بيه كده وبنروح عشان العوامة. بس كده أول حاجة ندخلها العوامة، بينزل كده وبعد كده بتلف ايه لفة، لأن هو بيبقى مايل لتحت. المشكلة كلها إن أنا ماسك بإيد وبصور بإيد. بس كده خلاص ركب كده. اهم حاجه ننزل ان هو ينزل مرتاح في مكانه. بناخد المسامير ديت